حصلت لي كده مرات اطلع ترند وبتاع والحاجات دي. كان وفي ايه اغرب الفترة حاجه دي كان طلعت هو دلوقتي اللي هو سامر، شخصيه بعملها في مسلسل بيتذاع دلوقتي اسمه شفته اياد. حلو قوي قوي ربنا قوي يحفظه. قوي والله العظيم حلو قوي حبيبي. ففي المسلسل ده الترندنج انا اكيد مبسوط، وابتدى يظهر ناس تقول لا والله ده عنده الحاله الفلانيه او عنده الحاله الفلانيه، مش عايز احرق قوي فيه، تمام ماشي بس ابتدى الناس تتخانق وربنا يبتليكي باللي زيه يا ست، ده انا اصلا شغاله مش عارف مين. انا بقى ايه بسمع اداء الناس وهي بتتكلم يعني وهي كبه على البتاع، فلو يا جماعه انتوا مبسوطين اتفرجوا، مش مبسوطين تفرجوش مسلسل. لو هتخانقوا مش دي مهمتنا. احنا مهمتنا حاجه تانية خالص، ان احنا بنقدم نموذج موجود لطبقه معينه، لناس معينه، لطريقه تفكير معينه. المفروض ان الفن بيعمل محاكاه للواقع، ما بيقدمش الواقع زي ما هو، فانت بتتفرج عليه بتستفيد منه. بقى بتظهر عمليه التطهير اللي قالها ارسطو، مش عارف الكلام كبر مني شويه سوري. بتظهر نظريات كده معينه عند المتلقي ان هو يعرف يستقبل ده مفادها ان احنا نخلي المجتمع افضل.